السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اخوان، توني صورت فيديو الكتاتيك الصغار، وهسه هذني اللي عمرهن تقريبا 20 يوم او 15 يوم، هذني العد الثانيات، شوفوهن هذني. وهذا قلت لكم يعني انا ما عندي مجال مثلا او اخلي مكان او اخلي بيهن مثلا المحمية مالتي او اخلي اقفاصة عندي. زين، انا مخليهن بدربونه هيك عندي، شلون مثل ما تقولون مجال عندي ورا البيت مخليهن بيه. هذني شوفوا الوانهن يخبلن حلوات. زين، هذني 9 بالمناسبة، هذني هم قعدت، انا قعدت تقريبا 19 بيضة اللي طلعن 9. الظاهر اكو يعني انتم اصحاب الخبرة تعرفون، الظاهر من الحر، يعني الحر شوية هم إله، يعني البرودة إلها دورها. زين، يعني من تقعد بمكان بارد طلعن الفريخات كلهن طلعن، بس الظاهر انا لقيت، والله لقيت يعني من ذني خوات ذني كلهن لقيتهن مخنقات، الظاهر من الحار يعني هيجي. زين، هذني عندي شوفهم، هذا عندي ورق الباقلة، وعندي هذا ذني حلوات كلش، الوانهن يخبلن كلش حلوات. نرجو المشاركة من عندكم، المتابعة على قناة اليوتيوب محمية السامر. جزاكم الله خير ورحم الله والديكم، ومردودة لكم المتابعة إن شاء الله حبايب قلبي، جزاكم الله خير.